السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أيعقل أننا نسمع في زماننا أن مؤمنا شابا يشهد أن لا إله إلا الله أنه يلحد في ذات الله جل في علاه جل في علاه؟ أفي الله شك؟ أفي الله جل وعلا شك؟ إذا كان إبراهيم عليه السلام كان صغيرا شابا يعيش بين أب مشرك بل كان يصنع الأصنام، ومع ذلك قادته فطرته وأخذ يتأمل في آيات ربه وسمائه وأرضه، ويرى تلك السماء ويرى تلك الكواكب. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل، أنا وقفت عند أفلت تعمدا، قد نرى من الشبح ونسمع من الشبح ويتابع أبناؤنا بعض القنوات المشبوهة، فنقول لهم في كل الأحوال على الأقل يكن جوابكم كجواب هذا النبي الكريم يوم أن قال إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض، وقال قبل ذلك إني بريء مما تشركون، وفي كثير من الآيات وأنا أول المسلمين. ولكن هذه الظاهرة التي نراها اليوم لم يختلف فيها عجائز نيسابور. قيل لإحداهن أن عالما كتب كتابا جمع فيه 1000 دليل على وجود الله، قالت والله ما جمع 1000 دليل إلا لأن عنده 1000 شك في وجود الله. الله لا يحتاج إلى دليل يدل على وجوده وعلى ألوهيته وعلى ربوبيته وعلى مكانته سبحانه وتعالى. فالمسلمون الموحدون سمعوها كلمة وآمنوا بها ثقة وفطرة. يقف صلى الله عليه وسلم على جبل الصفا وينادي الناس، نادى في واقعه قريش: يا بني عبد مناف، يا بني قصي، يا بني كلاب، يا كل قريش، ولسان حاله يقول: يا عرب ويا عجم ويا فرس ويا روم ويا أحمر ويا أسود، وفي المستقبل يا أوروبا ويا آسيا ويا أفريقيا. ثم اجتمعوا وإذا به صلى الله عليه وسلم يصعد على الجبل، ثم أخبرهم عليه الصلاة والسلام ليختبرهم. قال: ما لو أخبرتكم أن خلف هذا الوادي خيلا تصبحكم أو تمسيكم أو تصدقونني؟ قالوا: ما جربنا عليك كذبا. قال: إذن قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. فقام أبو لهب وقال: تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ ألهذا جمعتنا من أجل هذه الكلمة؟ نعم. فيدور صلى الله عليه وسلم ويبكي رغبة في إسلام هذه الأمة. ينطلق وحيدا، يؤمن أبو بكر ثم علي وخديجة، ثم يؤمن من آمن من بداية من آمن من الصحابة رضي الله عنهم. يطلقها، يريد إسلامهم، يلاحق عمه إلى آخر الرمق: يا عم قل كلمة أحاج لك بها عند الله. قال: لا أقولها. ثم قال الله جل وعلا: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. أين شبابنا الذين اعتقدوا أن قضية الإلحاد موضة؟ دخولك بالتوحيد عز وشرف وسلامة لدينك وعرضك ونفسك. نعم،
فالنبي صلى الله عليه وسلم أطلقها: التوحيد حماية لجنابك، حماية لعرضك، حماية لجسدك من نار جهنم. يونس عليه السلام في ظلمات ثلاث: ظلمة ليل، وظلمة بحر، وظلمة حوت، وكان في ذلك المأزق والكرب العظيم ينادي ربه: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وهو موحد لله جل في علاه، فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. وتستمر هذه الكلمة تنطلق من رسولكم صلى الله عليه وسلم من بداية دعوته إلى آخر حياته عليه الصلاة والسلام، وهو يوصي الأمة بالتوحيد، يوصي هذه الأمة بالتوحيد. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، فلا تتخذوا قبري وثنا يعبد، لا تتخذوا قبري وثنا يعبد. يعيدهم إلى التوحيد ويرجعهم إليه. واشتكاه قومه إلى عمه: إن ابن أخيك سفه أحلامنا، شتم أجدادنا، يريد ملكا ملكناه، يريد مالا أعطيناه، يريد زواجا بأجمل فتاة زوجناه، مجنون، مسحور، مريض، عالجناه، المهم ألا يتعرض إلينا. فعرض عمه عليه فنظر إليه قال: يا عم، وإن كان في الرواية ما فيها: والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى أهلك دونه. الشمس والبدر في كفيك لو نزلت ما أطفأت فيك ضوء النور والنار. أنت اليتيم ولكن فيك ملحمة يذوب في ساحاتها مليون جبار. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.